السلام عليكم ورحمة الله. بالنسبة ليطابيلاسيون راه كنا درنا واحد الدرس ياك خاص بليطابيلاسيون دون اون باج. بالنسبة لهذا الدرس هذا غنديرو ليطابيلاسيون دون ان تابلو. دونك انسيرسيون، لونغلي انسيرسيون، تابلو. بالنسبة لي غناخد دو لين، باردون دو كولون باش نوضحو الأمور. دونك بالنسبة للطابلو، إلا عندي ان طابلو بطبيعة الحال غادي نزيد شوية في الهوتور. إلا عندي ان طابلو، حنا كنعرفو بأن لي طابيلاسيون الوقت اللي كنبغيو نوظفوهم كنوظفو لا توش طابيلاسيون. بالنسبة لان طابلو، لا توش طابيلاسيون هنايا إلا اونفونسيتها كنتقل من هاد لا سيلول لهاد لا سيلول اوتوماتيكمون. اونفونسي لا توش وغننتقل. دونك إلا عندي لي طابيلاسيون خصني نرد البال. غنمشيو لي زوتي دو باراغراف، بوطون طابيلاسيون غيعطيني الطابلو ديال لي طابيلاسيون. دونك بالنسبة لا بروميير سيلول بغيت نحط واحد طابيلاسيون ا 2 سنتيمتر، غنديرها عادية غوش، الينيمون غوش، وبغيت نزيد وحدة ديال 6. دونك عندي طابيلاسيون دو 2 سنتيمتر غوش، غنخليها عادية، ديفينير، وغنزيد وحدة ديال 6 غنخليها سامبل غوش. اوكي. دونك هانتوما كتلاحظوا هنا عندي لي طابيلاسيون ها هما، وحدة ديال 2 سنتيمتر وحدة ديال 6. دونك إلا بغيت ننتقل لهاد طابيلاسيون دو 2 سنتيمتر ودرت فقط لا توش طابيلاسيون، اونفونسيت لا توش طابيلاسيون، كنمشي لا دوزيام سيلول. دونك الدور ديال لا توش طابيلاسيون ولا دور مزدوج، عندها جوج الادوار وما يمكنش نفذهم او ميم طون. دونك الا بغيت ننتقل من هاد لا سيلول هادي لهاد لا سيلول كنوظف لا توش طابيلاسيون. ولكن الا بغيت ننتقل غير في لي طابيلاسيون ديال هاد لا بروميير سيلول ما كنوظفش لا توش طابيلاسيون بوحدها، كندير كونترول، كنونفونسي لا توش كونترول، وانتوما غتلاحظوا نبقى اونفونسي لا توش كونترول ونزيد طابيلاسيون. انا في هاد الحاله هادي مشيت ل 2، دونك جو بو سيزير دو تكست، كونترول طابيلاسيون، وغنمشي ل 6 et je peux saisir du texte. من بعد غندير طابيلاسيون، غنمشي لا دوزيام سيلول. لا دوزيام سيلول لي ميزور ديالها حنا كنا خدمنا في اون لين عاديه كتبدا دائما من صفر. دونك غادي نجي لهنا، الا بغيت نجي ل 10، الا بغيت نجي ل 10 هنا، دونك ما خصنيش ندير 10 كيف ما كنخدم في اون لين عاديه. هاد 10 سي 2، 9 1، 10 2. الا مشيت حتى درت 10 راه غادي نخرج على لاباج ولا غادي نخرج على الطابلو، ما غنبقاش في الطابلو. دونك بالنسبه لي ميزور ديال لا دوزيام سيلول دائما كيعاود ا زيرو. دونك ما تعتبروش بانكم كديروا دي طابيلاسيون دون اون لين عاديه. دونك هاد لا سيلول هادي عندها من 0 ل 8، وهاد لا سيلول هادي عندها من 8 ل 16. دونك غنزيد واحد طابيلاسيون دو، بطبيعة الحال نكليكي في لا دوزيام سيلول، كليكي في لا دوزيام سيلول طابيلاسيون، وغنزيد اون طابيلاسيون دو 2 سنتيمتر، ماشي ديال 9 وماشي ديال 10، واخا لا ريغل فيها 9 10. حنا ما خدامينش في اون لين عاديه، خدامين دون ان طابلو. دونك 2 غنخليها عاديه، ديفينير. غنزيد وحده ديال 14 باغ اكزومبل. 14 شحال هي؟ هي 1 2 3 4 5 6، نفس لي ميزور بحال لا بروميير سيلول. دونك 6 اي جو فاليد. دونك انا عندي وحده ديال 10 اللي هي 2 بالنسبه لا دوزيام سيلول، وعندي وحده ديال 14 اللي هي 6 بالنسبه لا دوزيام سيلول. اي جو في me déplacer vers la tabulation de 2 cm pour la deuxième cellule. Donc contrôle tabulation.
انا جيت اوتوماتيكمون 10 جو بو سيزير دو تكست كونترول تابيلاسيون. انا جيت 14 اللي هي 6 بالنسبه لا دوزيام سيلول اي جو بو سيزير دو تكست. في هذه الحاله هذه عندي الامور منظمه دون ان تابلو. يمكن لي ندير دابا تابيلاسيون بما انني ساليت لا سيزين، ندير تابيلاسيون كتزاد اوتوماتيكمون اون لين كونترول تابيلاسيون اكسيتيرا. كونترول تابيلاسيون كونترول تابيلاسيون كونترول تابيلاسيون كونترول تابيلاسيون تابيلاسيون. دونك نتمنى الامور تكون واضحه. الا بغيتو ديروا لي تابيلاسيون دون ان تابلو ردوا البال بالنسبه الطريقه ديال التوظيف هي كونترول تابيلاسيون، وحتى بالنسبه لي ميزور الوقت اللي كننتقلوا لون اوتر سيلول ابار لا بروميير سيلول، من غير لا بروميير سيلول. لا بروميير سيلول كتاخذ لي ميزور من صفر، دونك لا دوزيام سيلول حتى هي خصها تبدا من صفر، واخا يكون عندكم لي ميزور ديال لا ريغل اون كونتيني. نتمنى الامور تكون واضحه، والى حصه قادمه ان شاء الله.